سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم عندنا وصفه تاع مخلل، كيفاش نخلو الفلفل الحار. على بالي بلي كامل تعرفوها، بصح حبيت نعطيكم الطريقة تاعي. نسحقوا فيها الفلفل، الخل، الملح والماء، هذا ما كان. و bocal تكونوا déjà عقمتوه كيما راني وريت لكم، وتخلوه فوق سربيته ينشف، ومن بعد تقدروا تستخدموه. نحكموا الفلفل الحار تاعنا كيما راكم تشوفوا، نقطعوه من تحت باش شغل تدخل فيه هذيك الماء والخل والملح اللي حنديرو. نسحقوا كاس خل ونكملوا الباقي تاع ال bocal تاعنا بالماء. انا دات لي كاس ونص، وانتم على حسب الكمية تاع الفلفل تاعكم وتاع ال bocal باينة. نزيدو زوج مغارف ملح، انا حسيت المغرف تاعي ماشي معمره مليح، ما لازت شوية، نتوما ديروا زوج مغارف معمرين مليح. ومن بعد نغطوا ال bocal تاعنا بالسيلوفان باش ما دناش هذيك الطبقة تاع التعفن ولا، ونغلقوها مليح مليح ونرجوها باش يتجانسوا كاع المكونات، ونخليوها في بلاصة ظلمه تحت بلاكار ولا مده 15 يوم. وهنا بعد ما فات عليه 15 يوم تخلل، جبدته وبالصحه والراحة.